سد البرده قفك تماما. قلوبي تجلت كلها اذ ذكرت وكم حاجه تقضى بفضل محمد. فرائده محمود الربيع وقضى له فضلا كفضل محمد. كسيف جنان الخلد والنار والريوى بيمنى والسادي لحفظ محمد. فله رسول الله صلح البردك فك وقال لهم هذا وصيا محمد. عليهم سلام الله ما هم به وما امددوا نحو محمد. اللهم صل على يا نبي المرايد يا سليم.
لك احد مجلس العلماء. هذا مش على
يا من بذابت ايدا تبقى بيدادا من الأسود وما انسات من الفرار يا قالعا يا قادم الجيش يا أخذ وازلي بادان تقسمت بين جيش أرعنين غاضري يا فارس كم افترست يا من فارس مضاري يا غاضب السيف في عمر وقد ذهب فغابناك يا من كل من بك توكل ويا غافل وزاي الذنوب الثقيلة ويا غايث المقصود في الظن والعمل وكافي جميع الخلق القدرة جليلة تعالي في ملك فؤادي بك تسلسل لنا الأرزاق من غير حيلة بحق القلم واللوح والأمر زين الزلفيس وغطر فرقان آية جليلة فقم يا رسول العزم ولازم يا الكسر قاوة البارد ويحقه طريقة عدن وركب على الليل ودق الطريق الدوام يا صاح من تاخبيله وبلغها أصحاب وضرب لهم مثل جبههم مليون كل بقي له لحمة علي قصه عبد الله عسل بعد كل الجبل وكيل ولا حزن بل في المضرع عرضي والطاقات من قطيلة كما حي وصلت نار وقد من عبر قصص في هذا الجبل من دلقة من الطالب كم قد عشق في الجبل قرينا وجالينا القصود البقيلة وكري عندي